ادخل. علاش يا وليدي وعلاش؟ علاش؟ مدام تقدري ترجعي لدارك. وليدي يا سيدي ال commissaire، وليدي وليدي. وليدك حتى يشوفوا ال juge. شت وين وصلتنا؟ يستنى. لا اسكت. راني نخمم عليك، ما رانيش نخمم عليه. مدام اياها. يا سيدي ال commissaire ما تضربوش وليدي بجاه ربي، وليدي ما يسهلش بجاه ربي. بالك حبيت تخوفه برك. لا لا، حبيت نقتله. اسمع، زيد خمم شوية ومن بعد نشوفه. خلاص، هذا ما عندي ما نقول. يا شحال عندها من اللي بدات هاد الحكاية؟ هيا قول. واحد العام ونص هكذا. كلي عايش وحدك في هاد الدار، لا مرا لا دراري لا حتى واحد. غير الكلبة مسكينة اللي نهار كامل وهي واقفة على رجل، المسيح، الغسيل، الطياب. راك تسمع ولا لا؟ لا. واش سفيانة؟ يرحم باباك، واش راك دير؟ Curieux انتيا، ça veut dire دوك الشي اللي نديرو تجي عند راسي انا. ينو يا عجبت الله العجب، تدخل الخضرة ما تخزرهاش فيا، تجي تلعب مع الحيوط. نلعب مع الحيوط؟ دوس ما برك. وش بيك يا راجل؟ وعلاش ما تعطيني حتى قيمة؟ وعلاش؟ امشي روح الكوزينة على روحك. هيا. كنت تلعب تحتها. وين حبيت نلعب؟ نلعب غير قدام الباب. اش تروحي نوريك؟ يما سكتوا عليا صح. هوا انت راك مخبي عليا حاجة نتايا. اهدر، حبيت نعرف واش كاين في بالك. واش دخلك فيا سيدي؟ واش دخلك؟ عندي الحق كي نسقسي. مشيت تلعب على روحك. كنت تكيل في الحيط. وعلاش؟ وعلاش كنت تكيل في الحيط؟ ديك علاش قلت لك اليوم ما نخرجش، نحب نعرف واش كاين وفهمني وفهم روحك. ربي. الو oui انتي الزهرة. واش بوجمعة فريتها؟ لا راني نسوي في الحالة، سمعتي؟ قريب ان شاء الله. وقتاش؟ هذا شهر وانت تقول لي اليوم غدوة اليوم غدوة. ما تزربينيش ربي يعيشك، سمعتي؟ خاطر جاتني شوية كلي صعيبة قدام دراري. دراري؟ لبدتني من دركة بالدراري. يا لا لا c'est pas question، انا عمي ما فهمتنيش برك. إما لا قولها. ما تطولش معاها، قول لها وخلاص. جوزيهولي جوزيهولي. سني ما على بالك راني مشغول هاد الايامات بالسلعه والحانوت، راني نديباني في الحالة برك. هذا الجمعة ان شاء الله راني ندير ال possible نتاعي باه نقول لها. هذا هو. قول لها direct direct، ها لخاطر الا سايستها من ل6 شهور وما نعرف. مينو مينو مينو، واش دانا حنا ل6 شهور اسي؟ جوزيهولي قلت لك. دي تقول امها بو ما حبت تهضر معاك. يعني درك ما نقدرش، راني قارق لهنا بالخدمة. اذا فان عليك على بالك. زهره يا سيدي، شنو هذا التخرخيش اللي نسمع فيه في l'appareil حداك؟ كاش ما جبتي الشير معاك ولا واش؟ على كل حال شوفي، فوتوا لي هذا السمانه للحانوت او نسيي نشوفوا واش يليق للبيت. ايا قول والله. سبحان الله وبحمده. او حتى نحلف لك ولا واش؟ allez tu passes le bonjour الحاجة، tu rappelles. واش؟ مشتريه بزاف لازم يقطع. خليني من المشتريه. واش قال لك يا المطنحه؟ لو كان جوزتيهولي. علاش باش تدوسي مع امها؟ ايه نداوس معاه. لو كان ما ندخلش روحي فيك والله العظيم غير تبقاي عندي في الدار تتلاوحي. خلاص خلاص، قال لي هذه الجمعة. ها نشوفوا. اذا غلقت هذا الباب كيفاش راح ندخل انايا؟ ما تدخليش. ما ندخلش. الحوايج اللي فيها اديهم. شوف وراح نحطهم. شغلك. صار شغلي ماشي شغلك انت ثاني. اهدر. خلي قدوك يطلع النهار نهضر معك. وش معنى هذه الهضرة؟ قلنا قدوة. لا لا، درك نحب تفهمني. ما تهضر ولا واش؟ ولا تضربني؟ شاطر في الضرب وفي الهضرة ما تقدرش. شاتي الضرب واقيل انت. الضرب انت اللي ولفتهولي. هنت انطق. انت تعرفي السكري نتاعي درك. allez روحوا تروحوا. روحوا ترقدوا. مازال الحال عرقد. ما حبيتي تعرفي. حبي نقول لك ما لا راني رايح نتزوج ان شاء الله. بدي تنبشي تنبشي تنبشي، هاني قلتها لك. خداع خداع. درك نعيط لخوتي، درك نعيط لخوتي يتفاهموا معاك. مراد روح عيط لهم، اجري عيط لخواتك. تروحنا ريح في بلاصتك ما تحركش. قلت لك روح عيط لهم نمشي. شو نقول لك؟ ريح حتى ريح. إلا ماشي اليوم غدوة، إلا ماشي اليوم غدوة. وهذو خاوتك ما يسالوا لي وين؟ دزي معاهم انت الكوبانيه نتاعك. هذا الشرع محلولة، روحك لما نقول فيها. الشرع اكتنا مراد، اكتنا مراد، اكتنا. وقيت الذيب درك. yes. هاي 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 بالعقل يا جماعة، بالعقل. عندك صورة هكذا سيدي، ها بالعقل، ما تخافوش، بالعقل هكذا. هاني روحوا direct في ال couloir، هاني روح بالعقل. بس yes. ايه روح ايه. بس بس yes بس yes. حتى مراد ما تلبسش خماج. قسموها. مراد قلت لك نحي داك الزبل. الله غيركم على الكيف. دير اللبسه، شوف كي جاتك مليحة. سقم روحك وعليها مرخي هكذا. باهية، عجباتك بني؟ ها؟ يمشيني ايه، عجباتك ولا لا؟ لا. القطة شوفها مصورة، شفتيها؟ خضراء بيضاء، ها؟ زرقاء، زينة. عجباتك بنيتي؟ عجباتك بنيتي؟ ها؟ واش؟ علاه قلعتوا les joggings هذو؟ حرشتكم العقرب. واش درت لكم وليداتي؟ ألا تكرهوني هكذا؟ علاه؟ خي بويكم انا، كنت ما خصتكم حاجة معايا انا؟ يهدر. ياك على بالك؟ واش اللي على بالي انا؟ ياك راح تتزوج. ومن بعد؟ حتى حاجة ما راح تبدل بيني وبينك، فهمت؟ لا لا ما فهمتش. معليش، كي تكبر راك تفهم. مراد حرفتيهم عليا ها؟ لا لا خليك تشريهم بالشيفون تاعك خير. ما تخافيش راه يجيبها لك ربي. دعوة بلا ذنوب في راس مولاها الذوب. الذوب الذوب على راسك ان شاء الله. فلسطين هي تفرقوا عليا تاع وجوهكم الشوكين هذو. صار بصح يا ابو جماعة يا وليدي. واش تحب نقول لك؟ ماشي هكذا تفاهمنا النهار الاول. انا على حساب ظني مانيش خارج على الطريق. هادي ماهيش مسألة خرجان طريق، هادي مسألة قدر. ليه كاش نهار ممكن تريس بيه الواحد؟ وزيد راني قايم بولادي كما يلزم قدام ربي وعباده، الحمد لله سي. حق كلام صواب، بصح خممت على يماهم ولادك كيفاش يكونوا من بعد؟ Bien sûr خممت. تدي حقها اللي كتبوا لها ربي والقانون وخلاص. ماشي على هادي يا وليدي. يمشي يهمنا انا، هذا ما تنجم تطلبوا مني انا. على بالك خاوتها راهم زعفانين بزاف، والله غير كانوا رايحين يجيو معايا. هاجوا على ارواحهم ماشي، مرحبا بهم. ليا من تلاحهم. بصح عمي احمد في الحق راهم ما عندهم ما دخلهم في هذا الحوايج هذول. يا ابو جماعة يا وليدي نهار الشيطان. الله ينعلو ويخزيه. هذا هو الكلام الاخر ديالك. راني قلت لك يا عمي احمد. الله يهديك. امين يا سي احمد امين. جيت يما. خالتي وين راحت؟ حطت مع الاخرين. هيا هيا يا لينا، هيا يا لينا اسمعي. ما حبيتش ترقم هذه. هيا يلا لموا القش واللي داروا البيت. هيا. علاه؟ على خاطر هنا راهم دايرين قانون، تفوت 12 راهم يماركيو لينا نهار جديد. إيه وعلاش راك تاكل في روحك بوش بيش شعل فيك النار؟ غير الخير واش كاين؟ واش تشعل فيا النار؟ واش تشعل فيا النار؟ هم ناخذ في ال réception داروا لي شقله كبيرة، قال لك ينفوت خرجوا من البيت، ما عندهم الحق. يلا لموا الحوايج نتاعكم يلا. هذا الزواج la loterie هذا. يا اخي ضيافة ما خرجوا، علاه راك ما تمنكروا؟ علاه؟ علاه نزيد نخلص نهار اخر؟ علاه اخوتي علاه؟ فهمتني؟ راكم عارفين الحاجة قداه الليلة هنا. يلا يا بنتي الله يسلكها على خير. صح استنى شوفوا. راكي مليحة، راكي مليحة. يلا بارك، يلا يلا مليحة. بصح مازال ما خرجناش كامل. يا ربي. بصح يا بنتي روحوا شوية نشموا شوية هوا. هيا بركة يا لينا راهي تولي خاطر اخرى. هيا. ودوك ما تخليوناش نبروفيتيو شوية بلي تسعوا الهوا. تسمعي كيما قلت لك النهار الاول عكسيها. ايه اما ايه. يا ربي لو كان جيت نسكن هنايا يا رب. وما تخليش هذوك الشواده يدوروا بك. هي هما هي. هكذا باش يفهموا كامل بلي انت المعلمة. ماني سمعتك اني قلت لك ايه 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 ايه، بصح ما راكيش تسمعي كلامي. يا ربي الوقت ياو. اسمع ما تخلينيش انا نوصي بنتي. واش توصيها انا وين؟ ها وصيها في الدروج جاتي. يا لينا جماعة ما تخش بعضنا يلا. خلاص بو انا رايحين خلاص. يا وش فيك؟ انت اللي حبيتي هاد الزواج تاع طرابندو. يروح يلمي القشه وخلينا رايحين. شتاهو اللي سفر هذا؟ التليفون بو التليفون. الو صاي خويا انا خارجين. كيفاش؟ الله غالب عهدتي انا من قبيل قاعد نبريزي فيهم انا. ايه انا خارجين انا خارجين. علي يلا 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 مش تروحوا ولا بعض. مش راح نديروا يلا علينا. روحي برك روحي برك روحي برك. ديري اللي تساعد روحك يا بنتي ديري. رفد الكرتون. بلا قلبك بلا. اسمع انا ما نخرج منا حتى تكون بنتي مسطاليه. مهنا. هيا نضربوا طلع الكوزينة تراش. يا دخلي انت. ما نجموش نخرجوا دوك. الكلاب قلبوا كل شيء. اصبر يا وليدي من بعد نشوف. يما نخرج. تقدر تخرج بصح رد بالك تنطق بكلمه. وراك اسمع. واش عليه؟ ربي يجيب. وديك الجهة وين راهي؟ تواليت. حبيت نشوف برك. اروح نوريها. هكذاك حتى بيت المزيد قسميها. لازم les étagères هنايا. ايه ربي يفرج علينا. يفرج عليك في الجبانه ان شاء الله. زهرة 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 الزوبياوي. يرحم والدك خليني شوية مع بنتي. ما عندكم السكري مع بعض؟ ما عندنا حتى سكري. معليش خلينا دقيقة. هاك المصروف تاعك. اخرج عليا. شدي قلت لك؟ بعد عليا. ايه ما بيجيش وجهك بيا على وجه دراري برك. دراري مستحقين باباهم، ما رزق على الله. هيا خلاص ما نبقاوش دوك نلبزو ونبشو. هاتيو. واش خرجت؟ راحت لبيتها. ريح tranquille خير لك. واش كاين؟ شد روحك راني نهضر معاك. والله غير نهبلها. اذا ما هبلتناش هي الاولى يا وليدي. يا ربي الوقتاش هذا الشي كامل، الوقتاش يا ربي الوقتاش. هكذا تعلموا تخلوني tranquille. مراد، مراد، تخرج ولا تجي؟ خرجي. واش تحب عنده؟ تجي ولا تجي؟ واش كاين؟ علاه تمنكر هكذا؟ علاه تروح تتقلق لها الباب على صباح الفريجيدير؟ قال لك ربي نعنة الله الكذابين. والله ما بصح. شوف والله لو كان تزيد دير لها حاجة قد هكذا نلوحك في ال centre تاع الخدمة. انا زيد زيد. تلقط بلت لا قتلق تلقوا يا حقار حقار حقار. ما تحشمش، لحية اللي دير الحشمة. اذا ما عجبكش الحال شوفوك. هذا واش راك تسنى؟ ما نخرجش انا نموت مع مولادي. راكي مطلقه اختي يا سيدي. مطلقه ولا ماشي مطلقه، هنا نقعد مع ولادي. تفهميش بالعقل، تفهمي بالدمزه. صح سيدي، هاني طلقت ومن بعد يا وش راه يعطيها البرطمان puisque دراري معاه. مالا كيفاه؟ انا تاني كرهت، j'en ai marre بو، كرهت من هاد المعيشة. نهار كامل هما مقابليني في ثلاثة، حتى ديك الصغيرة موزنيطه هذيك تعلمت تهدر، دارت عليا القرون. هذيك من بعد نلتها بها هذيك. ايه تلها بيها كيما تولهت مع الزوج الاخرين. يعني عقابهم واش ندير لهم؟ نقتلهم؟ يعافوني برك يا عجابه، غير نخرج راسي برا نسمع يا الملقطه يا اللي ما تستحيش يا تاع الزنق. عييت كرهت بو نقول لك الصح، جبتني لهنا وخليتني نتخبط بين العديان. يا سي le piège هذا قبعد dégoûtée وتجي خارجه. بصح الوقتاش الوقتاش. خاطيك، راني نوجد فيها قيب العقل. انت ثاني ما يلزمش تبيني لهم باللي راكي تنرفزتي، خاطر ثم هما وين يزيدوا ينقذوك. دعات للهضره قا يخليهم يهضروا. ها وانا ثاني عندي ما سمعت في قبيل في الدروج. شنو هي الحقار هذه؟ كون جيتي امرأة ابعثي راسك يهضر معايا انا. سمعتي؟ اللي درتي في هذه الباطمة هذه؟ طفول يبقى صباح ربي. واش كاين ثاني؟ كي نخرج من الكوزينة ودخلوا تحبوا حتى تطرطقوها. هذه سياسة جديدة يا لالا. جديدة ولا قديمة؟ هكذا ما تشنفوا عليه ما نشنف عليكم. هذه نتاع كل واحد ونبتو، ما تخرجش عليا فهمتي؟ ولا خفتي نغلق باب الفريجيدار على صبيعاتك العزاز وقعدي في بيتك كما تحبي. انا خممت في صلاحك وصلاحي. لو كان خممتي للصلاح ما نلحقوش لهاد الحالة. هيا خلاص بركة دركا، ما خلاصش. انت اللي قسمتي الدار، بديتي بالكوزينه وغدوه بحاجة واحدة اخرى، وغدوه ما نعرف وين. بديت بالراجل. لو كان جيتي بنت فاميليا ما تقبليش بزواج كيما هذا. شكون اللي قالك بلي قبلته؟ انا نستنى فيك تفهمي روحك. نفهم روحي، نخرج من داري يا ديني. سمعي راني قلت لذاك الخبيث اللي من داري ما نخرج حتى نموت. صابرينات. لو كان جيتي تعرفي الصبر كنتي تسناي الراجل اللي والمك، ما زلتي صغيرة. بو هو اللي والمني، اللي عنده مرا وزوج دراري. مكتوب مكتوب طمع وي. هيا خطيني دركا. هنا يموت قاسي. هيا قلت لك دركي وجهك. تزوجتي في لوتيل وما ذاك تحلي في فمك. اوتيل نتاع 4 étoiles. موتي سرقت الرجال، طماعة ملقطة. زيدي تعرفي تخرجي كلمة كيما هذه نديفورمي لك وجهك. فيها وتشوفي. ياه تعلمتي تهضري انت ثانية نمشي لن ايه ملقطة. يا سيدي ثاني تشوفي يا اختي المرأة هذه، يا اختي احشمي احشمي احشمي. بكي بكي حبوا يهبلوني، ما حبوا يهبلوني، حبوا يقتلوني. يا لقاف يا لقاف. كامل الحومة سمعتني يا ابو. اخي مفيسة يا اخي، درك كيف ندير معاكم درك؟ مع من؟ معايا؟ معاها s'il te plaît. معاكم في زوج. هيا مال علاه جبتني لهنا؟ اخي فرتيتك قلت لك اصبري. صح هاني صابرة، بصح ركبوا لي الخوف، داروا لي الخلعة ابو. لو كان تعرف هذيك الطفلة الصغيرة واش دارت فيا. ذاك مراد كان معاهم؟ ما كانش هنا، sinon كانوا صرعوني ورماوني برا. مينو كيف هذا يصرعوك هذا؟ راني قاعدة نقول لك راني خايفة، حكمتني الرعده الرهبة. تعرف لو كان ما دير والو والله العظيم غير نجيب ما هنا تقعد معايا توانسني. oh non non، ما يجيني حتى واحد انا، سمعتي؟ هي ربحت هذا، تجيب امك هي تجيب امها ديروا لي حي انا. مالا كيفاش تفرى درك؟ شوفي على كل حال زيدي صبري شوي، والله كيما نقول لك اصبري تفرى ان شاء الله. اما هذا الجماعة الظلام هذه دوك نفرجك فيهم. على هذا المكر هذا، علاه واش دارت لكم المخلوقه هذه؟ ولا كي شفتوها برانيه راكم تحملتوا عليها. شوفوا والله يا لو كان زدت ديروا لها حاجة كنت نعاقب المساكريكم الكل. يهدروا علاش كنتوا درك؟ تعرفي يما كيما قلتي لي وسيت لها في كل دوره نبيكيها. الحمد لله كيف فهمتي. ولو كان كش ما تحب تفهم ولا تزعبط ولا تقول ولا ندخل فيها هكذاك، ولا منا ل10 سنين تكون مازالها هنايا. رديها كي الفار، منين تدوري راسك لجهتها تهرب. راهي هبطت عند الجيران تبكي، خبطتها على الارض والله غير غاضتني. حلي عينك، لو كان تحس باللي غاضتك تبدا تمسكن وكي تغفلي تعطيك. ما كانش الرحمة في هاد الدنيا، انتيا ولا هي، سمعتي؟ لا ما غير قلت برك. ما تقوليش وراسك العزيز يا اللي يستهزأ في هاد الدنيا غير داه الواد يترمى في الطرق. شفتي لو كان راكي هنا وحدك وقال لي قريب. ما تامنيش، ما تطلقيش، كل دقيقة اشتكيلو، هاي ضربتني، هاي سبتني، هاي عايرتني. ويلا شفتيه كره خوفيه، قولي له دوك نروح لدار يما. بصح ما كون يقول لي بالسلامة. غير هذه اللي ما تصراش. بعدا الا جبتي له وليد. زاد ضربني شحال مرة وقدامها، وغير هذيك اللي ما نجمت نحملها. وش عليه يضربني بصح قدام هذيك الكلبة يضرب فيا وهي تضحك سكيمي. الو. نعم. صح. ظهره la colonne vertébrale. راك تسمع؟ شحال قعدتو عند خوالك؟ 3 شهور. يا ربي يا ربي، زاد لي حتى هو همو ما راحش يروح للمسيد. محنتي راح مرة واحدة وخلاص. يما المسيد بعيد بزاف. سكت عليا انت يا صح. يا ربي يا ربي يا ربي واش درت يا ربي؟ والله العظيم غير كيجي نتفاهم معاه. ما تقولي له والو، هاد الولد مسكين ما ينجمش يتبع المسيد كيما يلزم الحال، وهذا ما كان. علاش هي تاني مسكينه ما رايش مليحة. اقراي بنتي اقراي، ما تخرجيش بهيمة كي بحالي اللي جاي يتمسخر بيا هكذا. كي تكبري الراجل اللي ما عجبوش الحال انت تجيبيه برا، فهمتي؟ هكذاك حلي لها العين. لا عينيها في زوج. خلونا من هاد الحكايات يا باهيه يا بنتي. هادو شهرين ما عطالكم حتى فراك. على بالي، بصح واش راح ندير له انايا؟ الضيق يا بنتي، ولا زدناهم بالدراهم هذيك هي. وعلاش تحبني نروح نقول دراهم؟ ماشي هكذا اللي تسلك، ربي راهو شاهد، ما رانيش نحوس فيك. فهمت يا بابا، بصح وين حبيتني نروح؟ يا بنتي ما تسمحيش في دارك ودار ولادك. حبيتيني نولي فم؟ كيما تحبي يا بنتي، ما قلنا لكش روحي. كل شي فوت، باباك الشيخ، مانك، كل شيء ما تلقاو غير القراية اللي قريتوها، ويجي نهار وين تفكر كلامي. هناك مدينا بابا سيدي. نروحو نجيبو حقكم. ما تلقينا نحج نشوفو. دقيقة برك. لا انت تاني ما تروحيش. على جالكم لا راني رايح نشوفو وتجيني سهلة كي تكونوا معايا. لا ما نجيش، ما خصنا غير نروحو نطلبو عنده. الدراهم ديالكم. بابا سيدو واللي معنا ولا نخلوك هنا؟ لازم نشوفو مراد. لا حبيبتي تروحي روحي معاه. لا ما نروحش. خلوني وحدي. نستناوك هنا. السلام عليكم. وعليكم السلام. اهلا سي احمد، اش من شافك؟ راك لاباس شوية؟ نقولوا لاباس. الحمد لله سيدي. راك مشغول؟ Oui، نظن نزغد انا على بالك، chargé décharger السلعة ولازم فيها الدنيا هذه. ايه يلزم. اسمح لي يا عم احمد، راه ما عنديش الوقت، راني قاعد ن contrôler في ال facture تقدم هذا. راني فاهم، بصح لازم نهضروا شوية. اهدر اخويا، اهدر على روحك. ما لا باس. ايه لا باس. محمد، ديت القلول تاع الريحة لسي جعفر. خلاص عمي بوجمعه. اش كاين يا عمي احمد؟ والله ما صدت كيفاش نقولها لك. دراري حقا راهم لاباس. سقسيني على الدراري بلا ما على بالك كيفاش راهم عايشين. دوك صلي على النبي يا عمي احمد. الدراري شكون اللي تلحهم؟ ها بنتك هي داتهم معاها مات. كيفاش يا عجب؟ جات حطتهم عندي كيلو قطط وانت راميها في جماعة. سي احمد، درك اذا نقعدوا نلبزوا ونجبدوا في الحيرة والمليحه ماهوش مضرب احنا، ولا صراحة نقعدوا نشاشوا بعضنا. لا، نقول لك حاجة، الظالم بيناتنا الله يعطيه مصيبة في هذا العواشر هذا. ها الدراري لازم ياكلوا، لازم يلبسوا. يا الدار معمره بالقش نتاعهم هسي، اذا تحب نلمهم لك وكل نجيبهم لك. هذوك الذراري ولا واش؟ ايه ما حبوش يدخلوا معايا. حبوش يدخلوا معايا؟ ايه. وليتو تضرقوهم عليا درك. لا يا سيدي. كيف هذا؟ لا صار الصوارد ايه، وباه نشوف ولادي لا تضرقوهم ومن بعد تجوا تخبيوهم. والله العظيم ما تعظمش ربي يرحم والديك. سمعت؟ لو كان دخلتهم معاك هنا وجبتهم كنت نعطيك مصروف. يا وليدي ما خلاص صاي ما تهضر معايا ما نهضر معاك. هاتي عينكم في المصروف، روحوا déposer plainte عند ال juge. محمد انا راني رايح ما نجيش، حل على 12 ولا دبر راسك ولا ديمير ديال الحالة. خيمو فيسا مع صباح ربي يا اخي، انا خليتها لك. شين على الوالدين وماليك يا ابن الكلب. احمد حلوف احمد. عملها فينا وحنا ما كناش فايقين. خلى لي يدي هكذا كي الطلاب. قلتها وعاودتها وخلاص. خلاص ايه خلاص. مراد لا ما نروحش عنده. إيه من ما بقى غير انا وحسيبه نروحوا لعنده وخلاص. لا لا ما تروحيش، حوس على خدمة وبعد ما راح نافح. وين حبيت تخدم؟ واش تعرف تواسي؟ الا ما لقيت خدمة نسرق. رجع للمسيد. إلا عملها بالعاني، حب يقول ما زيش يحوس عليكم كاع، لا انتيا ولا دراري. اما لا روح مع حاسبه ونحيلو ذوك الدراهم. لا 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 لا، حاجة واحدة اللي تنجمي تواسيها مع هذا الكلب، ارجعي لدارك. شقيتكم معايا. ما شقيتينا في والو يا بنتي. هذاك الكلب هضر لي على القاضي، عنده حيلة في راسه. ارجعي لدارك، ما تحركيش، كي يصير واش يصير. ما نروحش نحاوزو فيك يا بنتي، رانا نهضروك في صلاحك. يا ربي يا دقيقة. شكون؟ أنا بهية. شكون؟ بهية مرت بوجمعة. حل الباب. وانتي شكون؟ خوها، خاوتها. وش بيكي؟ دراري راهم يستناو قدام الباب، افتحي الله يهديك. راني وحدي ما نحلش. اسمع راهي دارها يو. انا بالي حتى واحد، راني وحدي ما نحلش وبرك. وقتاش يدخل بوجمعة؟ وقتاش؟ على بالي. اسمع دوك الدراري هادو يقعدوا برا ولا كيفاش؟ ايا روحوا وقفوني، واش كاين؟ واش نديروا مع التمارة هادي دوك؟ هادي كاع انتي. واش تخرجي من الدار؟ هيا هضري مع انتي خي دارك. شوف يقول لها ولا غنكسر عليها الباب. يا ودي الكلام ما ينفعش معاها. يا مرات حليبه ولا نكسر عليك. وشنو هو سودو؟ سناو الاخر. واش دير تحبتوا لي الدار دركا؟ بالك راه لداخل وما حدش يحل. لا لا mais non. مازال ما جاش، مازال. ما لا ما تحركوش من حتى يجي شي راجلك هذا. واش هاد اللمة هاد؟ نقول لك حل الباب صح. نحلهم الباب. على انا اللي قلت عليهم. ايه على بالنا يا حل الباب. وين؟ تتحمى واحد. حل الباب اسمع. دراري راه معايا. دراري عياو. تعال تهضر انت ها؟ وبكري الدراري وين كانوا يرقدوا؟ لا عنده ما دخلك. حل الباب. دوروا على الباب اللي نتحل. راك تتقانكم ها؟ هذه راح يسميوها violation domicile. Violation domicile راك خليتهم برا، حلهم الباب. انا تحت. هاي خليه خليه. حبي يخلي الدراري. مالا هكذا تروح تعاون خوالك باه يضربوني انا. لا لا، رفدت المفتاح برك. رفدت المفتاح برك. شيطان. انا هذوك مولي لي انا درك. يروح تبع خوالك. كرهوا منكم ما؟ ذيك النهار كي شفتني هربت ودرك مولي ليا كي الجر وانايا. وش جابك لي انا درك؟ ردك الجوع ولا تلعوكم؟ الريحة كي انت كي خوالك. تبديتك عليا. خلاص بعدي ما خلاص مراد، خلاص خلاص مراد، خلاص وليدي، خلاص خلاص. قطرة حليب ما بقاتش. أكيد جيعانة بنتي؟ شوية. ما عندكم والو في الفريجيدير، سمعتي؟ لكش ما سحقيتي حاجة سقسي الزهرة. مراد مراد مراد، نوض نوض نوض، روح قل عمك دحمان، قول له يعطينا paquet قهوة وكيلو سكر وريت حليب و paquet gâteau. قول له واش تحب. يما ما نجيبش استنى راح الحال. وتروحي كلشك فارغة بنتي. وجدوا طباطة يا دراري، les côtelettes راهم واجدين. شحال جات احمد؟ 12. تفضل. قال خير جعفر. السلامة وليدي، ماشي البارح اللي قلت لي باباك يجوز. علاش ما جاش؟ معليش كي خلص كان نولي. لا لا لا، عنده الوقت. واش نسربي لك؟ اعطيني 4 كيلو من هذاك. وكي يسمع باباك يدرى واش يقول. واش يقول؟ بلي راه قاتلنا بالشر. نهار كوني مرقولي في هاد الحومه غنبدل حومه واحدة اخرى. اسمع، وقال ما عاود وصلنا للمحل. يما كان محل اكثر من هذا. كيفاش هذا؟ واحد فيهم ما حوس يفهم. الدوخيش. الله يسلمك على خير. كولي كولي يرحم باباك. والله هذاك البومبي اللي حاب يخليني. ما حد نزيدو انا. والله الحلوب بالحلوب حاب يخليني ياه يضرب في الكوتليت يماركي عليا انا. انا اللي شاتي حبه دقدقه الحم ناكل انا. ورا هاتري اليوم انت تقدر الركبة نتاع ولا اليوم. الا راك تحوس على مراد ما راهش هنا. ما راهش هنا. ها. كنت على بالك ها جاتكم خابزه تظلوا تشويو في اللحم. وش بيك يا راجل؟ وش كاين؟ وش كاين؟ فهمتوا على راسي. ها ايه والله غير ربحت سيدي. شنو هاد الباي تاع الياهورت والبيض والكامونبير والكوتليت لانزاش وليموناد دايرين لي زردة هنا، وهذيك الحية المكربعة في كاغطو شنو هي؟ ما على باليش. كيفاه؟ الله يصفر وجهك ان شاء الله. porte-malheur تحبي تخليني؟ ياه خليتنا لا فراك لا زوج. شكي ورا حليب ما باش نشريها. شكي ورا حليب؟ بالك يكردي عليا وانا توصلوا فيها البخس. الشح الشه يا اخي راني نقبضك، وهذاك ابنك يا ربي عارف واش ندير لو كي نقبضو. سلامتي ولادي ياه، ويلا خلاص صحاب الحومه هذه يروحوا لحومه واحدة اخرى. شنو؟ كردي في جهة اخرى؟ استنى تشوف. وش عليه؟ دبر راسي. قال خير مورا. بسلامة اخو. خليه ياكل. على بالك حلف يكون يسيبك هنايا يقتلني. واش راك دير النهار كامل؟ والو نتريني برك. تتريني؟ انت اللي كنت مخيف نسيت. هذا هو زهرنا. بركاي. على بالك باباك حب يرحلنا لجهة واحدة أخرى. ها؟ بصح في بيت وحده. لا توصلوا. قلت له باطمة ولا ما كان له. بيت وحده ولا هاد الوجوه؟ أنا منا ما نتحركش. ايش قعدت شوية خويا العزيز؟ ومن بعدك. فتات. لو كان قبلتي الدار اللي لقالك ما رانيش في هاد الحالة. قبلها انت. يا قال لك ليك مش عليا انا. اشه هنا يموت قاسي. رايك مشاكل طيح عليك مش على راس الزهرة. ما تخافيش تجي داتك. راني نقول لك والله قبيلة كبيرة ولا بس عليها. ما نسحقش يا سيدي معليش. شوفي خلي حسيبه هنا مع حوايجك وروحي شوفي البيت، وكان ما عجبتكش تولي لدارك. لا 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 ما لا شوفي والله ما تشوفي فراك من عندي. دير واش تحب. واش عليه؟ بصح ذاك الكلب نتاع مراد ما نسحقش يحط رجلي عندي هنا. راه لبس عليه عند خوالو. هو اللي قال لك هكذا؟ ما لا نقول لك ابنك وراها. هم جابوا لي خبر والجماعة قبيل ابنك راه يطايش في الزنق. يا اخي وليدك وانت اللي وصلته لهذه الحالة. ما كلش انا. شوفي الروح نتاعك راهي على شعره معايا انا. راك تحوس على السبه باش تضربني برك. ايبا دوك نعطي هذاك. انت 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 راه وليدي. ايه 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 هكداك هكداك. قغاش ممي قغاش وليدي. علاش ما رحتش لدار بابا سيدو؟ راني نروح مرة على مرة. روح كل يوم كل يوم سمعت؟ يما بزاف كترنا عليهم. يماها جات راهي نفسها زاد عنها وليد. يما انا نروح نسكنو في البيت اللي قالنا عليها بابا. لا لا ايه كنتمنى لك كاش طفله والله كاش عجب والله حاجة مكعوره معوجة بصح ربي ما سمع لهاش. بعد الشر مبروك عليك. سمعتي يما؟ قالت لي مبروك عليك. الله يبعدها عليك. لا لا قولي لي الصح، كنت تتمنى يطيح لي ولا نبقى عاقرة؟ اختني. اسمه عمار شباب بصحته الله يحفظه. امين. اخطيني برك. تحبي تشوفيه؟ غير باش تتحقي برك باللي ربي ما يحبش الحساد وما يستجابش لدعاوي الشر. اخطيني شرع الله. على راسك شبيها تصبح هذه؟ ها واش كاين؟ ها واش تحبي؟ اسكتي يا ستو دخلي ما tranquille. ادخل مراد ما تفرغي فيا. ادخل ادخل ادخل. هات الشا. انا في دارنا سمعتي؟ ادخل ادخل. واش راكي ديري ما؟ واش راكي ديري؟ خليني ندبر راسي يا. ما تقولي لا لراجلك لا حتى واحد، فهمتي؟ ولي على 3 نبدل لك حوايجك وليدي. هذا ما عندي. ما تحاقش. شفتكش يا وليدي. بناوي على راسنا، انت ما راكيش فايقه. كون سرقتها كون راني قتلك. يستاهلوا اكثر من هذا الشيء. خلاص طفرت. لا ما خلاص، هي ما راهي فاهمه فيها والو. يجي تمسخر بيها وتامنوا. صح يا وليدي صح. هفوها الليل كامل يتحوس عليها في الزنق. بركانا بركا ما تزقي علينا. دوك نروح نتفاهم معاهم نتبعو حتى ال commissaire ولا حب. اتهدني يا وليدي، انا نروح نشوفه. لا ما تروحش، حبيتي يبهدل كيما المرة اللي فاتت. مراد مراد. ماشي انا اللي سرقت يمات الصياغة هذيك. روح اخطيني يا جدي يماك، روح. لا لازم نتفاهموا. قلت لك خليني نخدم. ما سرقت والو، فهمت؟ واش كاين؟ جيت دور لي بلا كاسه. قلت لك ماشي انا اللي سرقت. ما تحشمش تروح تدي صياغة مع بتاع من قداش المليون. قدا سبه بتجيبنا برا وديرنا داخل البيت تاع الكلاب. قلت لك روح ولا نزقي دخل البوليس يجوا يدوه. اخطي درتي. سمعت؟ عندك زوج حوايج، يا ترد الصياغة نتاع الناس يا درك يجوا يدوك. وبا نزيد نبهك، روح قول لامك عاوز تقول لها، قول لها خلاص والله فراك ما تزيد تشوفهم من عندي انا. هيا طير. هذيك الستوته وبنتها كذبوا عليك، خداتك على جال الحانوت، الحومه كامل تضحك عليك. هيا بلع. لا انت ما حبيتش تفهم، دوك نفهمك. هذيك زهرة الزوبيه هذيك خداتك على جال دراهمك، انت شيخ. شني؟ بوفسيوك من تتسبن. شكون اللي علمك هذه الهضرة؟ شكون اللي علمك تسبني انا؟ ادي عليا، ادي ولا نقتلوني. ترسيخ وما تعرف شنو هي والزهرة. نوريك زيد دور هنا في الكارتينه، والله نبرديك بالكارتينه. ما يلزمش تقولوا كلام كيما هذا. هو قليل ما دار فينا. كاين حوايج اللي ما يقالوش. على كل حال كي تكبر تفهم. فهمت يا جدي فهمت. البس مليح، كون ظريف، دير واش تحب يعملوا كاع الناس. وليدي الدنيا واعرة بزاف بزاف. على بالي يا جدي على بالي. اليوم ثاني ما قدرتش. حشم بزاف. كلي راح نطلب ولا ما على باليش. يا اخي انت اللي قتلي. سهلة مهلة، حجم حجب سخونين حرين. هاي اختك تعرف خير منك. على بالي كيفاش يواسيو، بصح كي نوصل قدام الناس الكلام يتلف لي وتشي حمر، مانيش عارف كاع كيفاش. معليش غدوه لا احيانا ربي نجي معك. كيفاش؟ انا تاني كنجي معاك غدوه ما نقراوش. زيد ما توالف ومن بعد خلاص. او تبعيني في الزنق وانا نبيع معاك. وكان تشوفك تقابلي الناس شحال صعيب. ما تمرش روحك يا وليدي. اي نتعشاو بهم وخلاص. اي ها والله غير بنان. يا بنتي بنان. انت الوجه اللي تحشم نتايا، انت وجه الحباس. oui واش هادوك محاجب؟ هيا وريت تشوف هذا المحاجب. عطينا وحده. غايلين يا عين. عطينا جوج، جيد، 3، 4. ايوه بونو. عشان نشوفوا هذا. هاي هاك. يا حرمين حد باينين حرمين. روح يا وليدي راهم ميتين بالشر. اوه جابك ربي يا وليدي. حط ديك القفيفه. حط. اسمع، احنا شربنا درك حبينا ناكلو. حط القفه ومن بعد نتحاسبو. حط انا بلاش خطافين ولا سراقين. حط. ما راناش هنا. حط. هي يا مو. يا فودان، يا ولا روح. اش ما كاين؟ والو غير الخير. اسمع مسكين، المرأة هربت له بالدلالي وكي حب يشوفهم تخبيهم. شحال يا مو؟ 2، 3، 4، 5، 7. صافي 3500. 3500. تاني؟ طلقني. يوم بعد انت ما عندك حاجة، بصح انايا ما نقدرش نفهمك. لو كان هربتي انتي بينا مع الاول كراه هو يجري مورانا دوك. بصح انتي مطارفي غير البكا. زيد لي همك زيد. وعلاش ماشي بصح؟ نهار نشفر روحي انايا ما تعرفي غير تشكي وتبكي، هذا ما كان. صح زيد زيد كمل. نزيد فالدنيا اللي ما ضربش على حقه كلاه بوبي مسكينه طلقها. واش دير؟ غرقت في المحاكمة اللي غرق في الشراب. شنو؟ تحتاجيش تفهمي. ربحت زوج سردينه درك القرون. ايوه المحجب، محجب تخوني الوحرين. ايوه المحجب. ايوه المحجب، محجب تخوني الوحرين. ايوه المحجب. مول الدار مراد قال لي خرجي من البيت. كيفاه؟ باباك يتفاهم معاه على 3 شهور برك. يا ربي يا ربي، بنادم ما يقدرش يسيب لهنا في هاد الدنيا. علاش خلقت هاد الكلاب كامل وعلاش؟ رحت شفته. وعلاش؟ واش تحب نواسو مراد؟ اللي كان يدخل شوية دراهم. حي حي على ذوك الدراهم. اوي هو واش قال لك؟ حافظك واقيلا؟ مراد هذيك الصياغة هو اللي قال لي لو كان ترجعها له بالك بالك. كيفاش؟ انت تاني ما امنتينيش. امنتك مراد. ماشي بصح، امنتيها هي. لا لا عزيزي والله حنوني امنتك. هو تروحي تحلية وانا ترديني سراق. هو اللي قال لي ماشي انا. عمرك ما تفهميني، عمرك. فهمت فهمت دركا فهمت. وانت ما توليش خدمتك. نوجد لك محاجب، الدراهم ما بقاوش. ها بس يا غالي سرقتها وخلاص. مادامني نلهت كل كلب من طريق لطريق، من قهوة لقهوة باش نربح فرانك. انتي كنتي تستناي فيا باش نولي بدرهم تاع الصياغة، ولا غير تستاهلي اكثر من هادشي. واحد الباندي مازال تزيد تولي في وجهك. يحكموني يحكموني برك. عندي هضره معاك. قرب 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 بالكلب، قرب هضرها لي. حبيت نهضر لك على الصياغة. كيفاه؟ وين راهي الصياغة؟ مانيش حاب نهضر قدامك. وعلاه حشمتها؟ اروح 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 اروح، ولا ما تخاف ولا ما تقول. وين راهي؟ هذا يما نحاتها لي. وعلاه ما جبتهاش وليدي علاه؟ خفت لا تنحيها لهم تعطيناش دراهم. ياه قول لها تجيبها وليدي. حبت غير ما تجي لهنا. شوف وليدي ما يشخاش تجيب، قول لي برك l'adresse نتاعكم وين انا نجي. طلعت ال château. هكذا ربحتو كيما راكم، كي الكبير كي الصغير، كي المليح كي الدوني. الناس ما راح لهمش لا في همك ولا في هم يماك، يشوفوا واش درت ويقولوا هذا هو الولد اللي رجم باباه. بعد النهار اللي يشوفوه paralysé. هو قليل ما دار فينا. يا حسرة يا وليدي، كاين ولوف ولوف كي هو. استني برا. جيت نشوفو على جال وليدو، بالك يسمح له. خربتي لي حياتي ودرك جاية باش تسلكي راسك. يسلك راس وليدو، انا ما بقى لي ما نسلك. اش حبيتيه يدير له؟ ال commissaire هو اللي وصلني. ما يقدر يتحرك، ما يقدر يقول كلمة. مازالوا هكذاك؟ مازالوا، بالك يبقى هكذا طول حياته. خربتولي حياتي. وين يا كاش ما بقالي؟ حتى الطبة ما على بالهمش. إلا يا بركة شنهار هما اللي راهم معاه. الجوج راه يهضر فيه. واش راه وليدك؟ لاباس، راه يمشي، بدا شوية. الله يبارك. تمحنا كي انتي كيما. ايه لو كان عرفت ما كنت نقبل لا هاد المعيشة لا هذا الزواج. وانا كاش ما خيرت، كلش طاح على راسي. ما طولوش معاها، دورة وخلاص. قال لك ايه؟ حسيبه بنتك. فهم واش قلتي له، فهم. راك مليح هنا في السبيطه، راك شوية، راك تاكل مليح، راك ترقد مليح، الحمد لله. بو شوف، كي تحب تجاوبنا على حاجة ديرنا غير اشارة بعينيك يا اخي، ديرها طرش. يعطيك الصحة.